خليك خويا، ها هو tuyau، voilà الماء. شكرا، بارك الله فيك، زيد فضلك، صحيت. هاي la soupe تاعنا حضرت، هاي la salade de poulpe. شوف ما شاء الله كي شابه، شوف bien garnie، bien steakée، bien. يحيى بالوما خويا في الغيبيه، خبز حاضر. زيد يجيب لنا وحده ديال les moules نعميها اليوم تاع نيشان. شا قلتوا عليها les DZ؟ بسم الله وما شاء الله، بسم الله. خويا الايمن، عندهم des soupes de poisson ما شاء الله شابه. بسم الله. اش تنقول لك؟ والله لا عندهم، شوف une soupe de poisson، والله العظيم صدقوني les DZ، اقسم بالله. soupe de poisson. خاطر كليت في واحد ال restaurant كان معايا نسيبي، une soupe de poisson ما فيها aucun goût، تحسب مخدومة. جاب كيما نقولوا حنا الغبرة ودار لنا soupe de poisson، فاهم؟ هادي هو soupe de poisson. Très bon. لكن نحب شوية خبز، خبز ما ناكلش parce que déjà كلينا hot dog بالخبز، ونضربوه بلا خبز. فيها plein vitamines oméga 3. هو الكالامار تاعنا حضر به بصوالحه، غادي ناكل كاع هاد الخيرات هادي وحدي. روحوا تاكلوا معايا les DZ. ما شاء الله، شوف calamar bien steaké، الكروطه بصوالحه، salade de poulpe. كملوا la soupe de poisson، غادي نشربها كيما هكا، خبز ما ناكلش. Très bon. والله لا عندهم ماكله شابه، سبنا الحوت، شوف même الشوك كاين حاضر. Oui بعد سبن الحوت خير. خويا عنده واحد سردينه ما شاء الله. Très bon. والشوك عرب اللي فيها الحوت. وندوروها دروك poulpe، salade de poulpe. خويا bien steakée bien garnie ما شاء الله. بسم الله. يقراها لي، يقراها لي مراد قرعني. بغيت نقول اعطيني الماء. C'est bon. اعطيني canette de Coca zéro، كاين zéro؟ لا عندنا normal. اعطيني normal. كان نعطيك بيبسي ولا 7 Up ولا هكا موخيطو شباب بالنعناع؟ لا 7 Up. نبدلو شوية. صح حبيبي، الله يسهل حبيبي. تفضل مخرج. بارك الله فيك. 7 Up. En plus, ils sont très gentils. شوفوا هادو هنا ما تجيش في ال moment تاع اللي يكون غاشي بزاف، راه ساعة بالله. روح كيما القيس، كي يكون عندهم غاشي بزاف قليه، خاطش ما يلهولكش. والله اروح même ما يكونش غاشي. ندير شوية ليمن، حوت بلادي ما درنا والو، القارص راك فاهم. القطة هذيك واعرة خلاضر والديها. با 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 يا mon frère. راني مع المغني، راني ضربت فيها الساندويتش تاع كارنتيكا ونط من الطريق ولا اللبن، كاس تاع اللبن وين اللبن؟ ماشي اللبن الرايب، وين يموت على الرايب اللي داير كي ماشي كي ياوورت، كي يايورت فاهم؟ كان ضربت فيها اللبن باليايورت كما قال لك هو. ونوض من الطريق. تاع des fois على بالي غير نزعقو، bien sûr الماكله، انا نبغي الماكله كما ما نبغيش غير الحوت. انا فين ça m'arrive ناكل، نبغي اللبن، نبغي. la dernière fois شفتو ديتكم معايا للصديقيه، كلينا عند واحد fromagerie، هذيك la fromagerie تاع الصديقيه هذيك ما شاء الله. نبغي par exemple بصله، بصله ناكلها انا، c'est bon، mais de temps en temps داك واحد ياكل شويه vitamines، même هذوك في les vitamines. سلطه تاع الخضره نموت عليها. هذا problème خبز، هذا خبز حبه واحده، un morceau، انا نقول morceau تاع خبز. هذا ال poulet il est très bon. طيب bien. Vraiment شباب. عندها deux salles، عندها une salle هنايا كيما راك تشوف، تفوت الكوزينه، وكاينه صاله من هيها toujours محلوله كوزينتها، ما عندهاش اشكال. وعاد اللي تشوفها مدرك كوزينتها وكلش، هذاك اللي تخاف منه. هنا عند بالوما كوزينه محلوله خويا، هما يطيبوا وانت فايت عليهم normal، تدخل منا تخرج من هنا كيما وريتكم في ال début في la vidéo. و avec des produits frais، حوت vraiment frais. كيما اليوم قال لي سي بينيكو ما كاش من داك الموفيطا، يخدموا على حساب l'arrivage فاهم. ايوا نبغي الكعالة تاع بولبو. Quel coup à Paloma. C'est bon. الحمد لله يا ربي ضربنا فيها ال poulet. دروك القطعة بال 7 Up، راك فاهم، نضرب بال 7 Up اميرة قلع لها والديها. بسم الله، هذه تقرعك هذه. خلاضر والديها قاطعة قاطعة وباردة. دروك نحطو هذا هنايا voilà. Hop là.